الفنانين الكبار كنت انت ما طلعت. كل انسان صغير يحتاج الى شخص يمد ايده حقه. شوف كم مرة صار في اعمال ورشحتك حياة الفهد، فلا تتجاوز عليها. حياة الفهد لها مكانتها، الخليج كله والوطن العربي يحبونها.